أول من آمن به زوجته مع صاحبه. أول من آمن به زوجته مع صاحبه. وزيد الولي، علي الصبي، بلال الرقيق، أعتقه الصديق. وثلة قد بشروا بجنة وأخبروا في دعوة سرية ولم تكن جهرية. وبعدها قد أمر لقومه أن ينذر، فاجتمعوا على الصفا واستمعوا للمصطفى. فقال يا عشيرتي جميعكم حتى ابنتي، لأغني عنكم فاعبدوا إلهكم ووحدوا. فسبه أبو لهب لأجل ذلك السبب، تبت يدا أبي لهب سيصلى في النار اللهب. وأهل مكة كذبوا نبيهم وعذبوا قوما ضعافا أسلموا لكنهم لم يسلموا. فهاجروا للحبشة من بعد أن تفاحش عذابهم وازداد، والله قد أراد. عند النجاشي سكنوا بلاده وآمنوا، وبعد إسلام عمر وحمزة أتى الظفر، إذ أصبحوا أعزة مع عمر وحمزة. وبعد انشق القمر فقالوا سحر مستمر، وحاولوا مرارا أن يقتلوا المختار، وأعلنوا العداء لمن أبى الولاء. وحاصروا النبي الطاهر الرضي مع قومه في الشعب في شدة وكرب لمدة، وانتقض عهدهم قبضا. وفيه مات عمه وبعده زوجته. نبينا تنقل بين الورى كي ينقل في الناس ما قد أمر بنشره بين الورى، حتى أتى ثقيفا فكذبوا الشريفا. وجاء جن أسلموا لربهم وسلموا، وبعدها قد أسري به فلاقي أنبياء، ثم عروجا للسماء وربه قد كلما. ثم الصلاة افترضت في اليوم 5 ثبتت، وبعد ذاك انتقل إلى منى وقابل وفدا من الأنصار لبيعة المختار، لينصروا النبي في طيبة الأبية. فجاء أمر الهجرة لكل من ذي قدرة، واستأخر الصديق المشفق الرفيق لصحبة المختار في سائر الأسفار. تصاحبا للهجرة ليعلي الله قدره، نبينا المختار قابله الأنصار بالبشر والسرور والحب والحبوب.